السلام عليكم ورحمة الله التلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه يعني الاستعمالات ديال المميز دلتا ديسكريمينون دلتا. دابا بقينا مع المتراجحات لي زينيكواسيون، يعني كومون ريزودغ واحد لينيكواسيون en employant ou bien en utilisant le discriminant دلتا. دونك نحاولوا ما امكن اننا نعطيو القاعده ومن بعد نشوفوا واحد البتيت ابليكاسيون. دوك القاعده شنو تتقول لي؟ دونك عندنا 3 كا، عندنا ثلاثه ديال الحالات. دونك ملي تنحسبوا الدلتا ديالنا اللي هو بي كاري موان 4 سي، دونك اون 3 ديال لي كا. لو بروميير كا اش تيقول لي؟ يعني ملي تحسب دلتا وتتلقاه صغر من الصفر، تتلقاه يعني ستريكتومون نيجاتيف. شنو تتقول ديك الساعه؟ تتقول بان لو سيني ديال هاد يعني الاشاره ديال هاد لو ترينوم ديال الحدود اللي هي على شكل ax كاري بلس bx بلس c، الحدود الاشاره ديالها لو سيني ديالها هي الاشاره ديال a، هي الاشاره ديال a. يعني عندنا ax كاري بلس bx بلس c، هاد الاشاره ديال هاد a هذا هي الاشاره ديال هاد لو ترينوم هذا، يعني من x من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. دونك بما ان الدلتا صغر من الصفر يعني تنقولوا بانها لا تنعدم، وبالتالي عاوتاني لا تقبل تعميمها الى اخره. هذا الشيء راه كنا شفناه. دونك تنقولوا بان هذاك لو ترينوم ديالنا الاشاره ديالو ولا لو سين ديالو هي لو سين دو ا، لو سين دو ا، يعني من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. صافي مزيان. الحاله الثانيه دوزيام كا هو ان دلتا تيكون نول، تيكون يساوي صفر. ملي تيكون دلتا يساوي صفر عاوتاني تنقولوا بان الاشاره ديال الحدوديه وهذيك لو سين دو ترينوم شنو هي ا. ولكن هنا عندنا واحد يعني واحد الاختلاف بسيط ما بين الحاله الاولى، هو ان عندنا موال لانفيني حتى بلس لانفيني. حنا عارفين ملي تيكون دلتا يساوي صفر هذاك لو ترينوم تتكون عنده حل واحد. ملي تيكون دلتا يساوي صفر تيكون عندنا واحد الحل، عندنا اون سول سوليوشن اللي هي موان بي سور 2 ا تتنعادم فيها. صافي لو ترينوم ديالنا هو هذا. دونك لو ترينوم ديالنا تينعادم في ناقص بي على 2 ا، ولكن عاوتاني الاشاره ديال الحدوديه كامله ديال لو ترينوم كامل هي اشاره ا. دونك هنا غندير لو سيني دو ا، وهنا غندير لو سيني دو ا. وحنا غنشوفوا في يعني في التطبيق باش يزيد يبان لكم مزيان. الحاله الثالثه هو ان دلتا تيكون كبر من الصفر، تيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هنا في هذه الحاله شنو تنديروا الجدول ديالنا. نتوما عارفين ملي تيكون دلتا هادشي راه كنا ديجا شفناه. اللي ما عرفش هادشي ممكن يعني ان هذه ما عندهاش حل وهذه عندها حل واحد، وفي هذا لوكا عندنا جوج ديال الحلول. ممكن يشوف راه غادي يلقى يعني الدرس ديال ديسكريمينون دلتا في الجزء الاول غادي يلقى يعني هادشي كامل. دونك دلتا قلنا ملي تيكون كبر من الصفر تيكونوا عندنا جوج ديال الحلول. عندنا نسميها مثلا x1 و x2 وهنا بلس لانفيني. دونك لو ترينوم ديالنا تينعدم هنا وتينعدم هنا. صافي. ولكن في الاشاره حنا باش نهضروا على لو سينين دو ترينوم، الاشاره ديال هذا لو ترينوم هذا تنقولوا على يمين فين تنعدم، على يمين فين تنعدم يعني في لا دروات، يعني على يمين، ولا تنقولوا في يعني ما بداخل الجذرين عكس اشاره ا، يعني لو كونترير دو سيني دو ا. هنا عكس اشاره ا تنديروا لو كونترير دو سيني دو ا، وهنا تنديروا اشاره ا لو سيني دو ا، وهنا لو سيني دو ا. صافي. دونك عقل معايا، ملي تيكون عندي جوج ديال الحلول، ملي تيكون دلتا كبر من الصفر تيكون عندي جوج ديال الحلول ما بداخل الجذرين. صافي. دونك تنديروا عكس اشاره ا، وخارج الجذرين تنديروا اشاره ا. دابا غادي نحاولوا ما امكن اننا نديروا واحد البتيت ابليكاسيون اللي غنطبقوا فيها هذا الشيء. لابليكاسيون ديالنا اش تقول لنا؟ تقول لنا ريزودغ لي زينيكواسيون سويفون. عاطيني واحد لينيكواسيون قال لي x كاري موان x بلس 3 يعني ستريكتومون انفيريور ا 0. هذه لو بغيت انا نحلها، دونك بما انها هذه ترينوم يعني دون سول انكونو ا دوزيام دوغري، دونك هنا باش غادي نحلها خصني الدالتا، خصني
خصنا دلتا. دونك دلتا ديالنا هو بي كاري موان 4 ا سي. علاش نحسب دلتا؟ باش نشوف وفقا لهذيك المقدمه اللي درنا واش هو داخل في الحاله الاولى ولا الحاله الثانيه ولا الحاله الثالثه. دونك بي كاري موان 4 ا سي. دونك شنو غادي تعطينا بي كاري؟ شكون هو بي هنا؟ هو العدد اللي مضروب في اكس. دونك غادي تعطينا ناقص 1 أس 2 ناقص 4 مضروبه في ا. شكون هي ا؟ هي 1 مضروبه في سي اللي هي 3. دونك هنا غادي تعطينا ناقص 1 أس 2 هي 1 ناقص 4 في 1 في 3 اللي هي سي 12. دونك 1 موان 12 سي موان 11. موان 11 هذا سي ان نومبر نيجاتيف. دونك لقيت الدلتا ديالي مالو؟ لقيتو صغر من الصفر. ملي تلقى الدلتا ديالي صغر من الصفر تنقول الاشاره ديال هاد الحدوديه الاشاره ديالها هي اشاره ا. وشكون هو ا هنا؟ هو هذا العدد اللي مضروب هنا اللي هو 1 صافي، واللي هو في هذه الحاله سي ان نومبر بوزيتيف. يعني هذه راها بوزيتيف، هذه راها بوزيتيف صافي. دونك غادي نجي تندير ليه بحال هكا، ندير الطابلو تسين جدول الاشاره. دونك قلنا ما تتنعدمش حتى البلوس لانفيني. دونك ها هي ديالنا اكس كاري موان اكس بلس 3. دونك قلنا الاشاره ديالي هي اشاره ا اللي هي البلوس. شنو قال لي انا هنا؟ هادشي راه شفناه في المتراجحات. غادي تلقاوها حتى هي في صندوق الوصف. غادي تلقاو لي زينيكواسيون يعني اون ايتيليزون لو طابلو دسيني. غادي باستعمال جدول الاشاره، حيت شحال هذه في الكاتريام كنتو تتخرجوا المتراجحات ما تستعملوش جدول الاشاره. دابا غادي نبقاو نستعملوا شي حاجه سميتها جدول الاشاره. اللي ما فهمش جدول الاشاره خلينا من الحالات ديال دلتا غادي يلقاها في صندوق الوصف. دونك قلنا حنا قال لنا اسيدي شنو قال لنا هنايا؟ قال لنا فوقاش غتكون هاد الحدوديه هذه، فوقاش غادي تكون هاد ثلاثيه الحدود، فوقاش غادي تكون صغر من الصفر. انا ملي تنجي تنشوف الاشاره ديالها من موال لانفيني حتى البلس لانفيني تلقاها ديما بوزيتيف، ما عمرها ما غادي تكون صغر من الصفر. وبالتالي تنجي تنقول بان اكس ديالي ايت ايغال يعني لونسومبل في تساوي مجموعه فارغه. ولا تنجي تندير اس لا سوليسيون يعني هي لونسومبل فيد، هي المجموعه الفارغه. ما عندي حتى شي حل، ما كاين حتى شي مجال اللي غنلقى فيه بان هاد ثلاثيه الحدود صغر من الصفر. دونك هادشي بالنسبه للحاله الاولى لقينا بان دلتا نيجاتيف. الحاله الثانيه غنجيو للحاله الثانيه. هنا عندنا دلتا غنحاولوا نحسبوا عاوتاني نحسبوا الدلتا ديالنا. عطاني قال لي اكس كاري موان 2 اكس بلس 1 اكبر من او يساوي صفر. دونك انا غنجي غنحسب دلتا ديالي بي كاري موان 4 ا سي اللي هي بي في هذه الحاله هو ناقص 2 الكل سي 2 ناقص 4 مضروبه في ا اللي هي 1 مضروبه في بي مضروبه في ا اللي هي 1 مضروبه في سي اللي هي 1. دونك تساوي هي 4 ناقص 4 اللي هي صفر. شنو لقيت دلتا هنايا؟ لقيت دلتا يعني نول، لقيتو منعدم صافي، لقيتو عدد منعدم يساوي صفر ايكال زيرو. دونك ملي تلقاو حنا دلتا يساوي صفر تنقولوا بان بعد هاد الحدوديه هذه عندها واحد الحل صافي، ماشي عندها واحد الحل تتنعدم. فين تتنعدم في اكس ايكال موان بي سور 2 اللي هي ناقص بي اللي هي ناقص 2 اللي هي 2 على 2 في 1 اللي هي 2 على 2 اللي هي 1 صافي. وشنو تنجي تندير جدول الاشاره ديالي. دونك هنا اكس موان لانفيني 1 بلس لانفيني سي بون. دونك غادي تعطيني هنا تنكتب ثلاثيه الحدود اللي عندي وتنجي يا سيدي تنقول بانها تتنعدم هنا. وشنو قلنا الا بقيتوا عاقلين؟ قلنا هذه الحاله الثانيه ديال انه نفس الشيء بحال الحاله الاولى، انه الاشاره ديال هذه الحدوديه هي اشاره ا. دونك هنا اشاره ا اللي هي واحد هو ا هنا. دونك هنا بوزيتيف يعني نديرو زائد وهنا زائد صافي. متفقين؟ مزيان. شنو الفرق ما بين هذه وهذه؟ هو فقط ما بين الحاله الثانيه والحاله الاولى هو فقط ان هذه ما تتنعدمش وهذه تتنعدم سي بون. ولكن لاحظوا معايا هنا في هذه الحاله يعني دوزيام كيسيون شنو قال لي؟ قال لي ما ماشي بحال الاول قبيله قال لي فوقاش غتكون صغر من الصفر، دابا قال لي فوقاش غتكون اكبر من او يساوي صفر. انتم الا تلاحظوا معايا فوقاش هي غادي تكون اكبر من او يساوي صفر من موال لانفيني حتى بلس لانفيني
سي بون. من موال لانفيني حتى البلوس لانفيني غادي تكون اكبر من او يساوي صفر، يعني غادي تكون موجبه. دونك هنا تنقول بان اس ديالي في هذه الحاله هي ار. اس ديالي في هذه الحاله هي ار. مزيان. ندوزو للتخوازيام كيسيون. قال لنا هنا عندنا اكس أس 2 ناقص 3 اكس ناقص 4 اصغر من او يساوي صفر. بيان سور شنو غنديرو؟ غنحسبو الدلتا. الدلتا هو بي أس 2 ناقص 4 سي دونك ناقص 3 أس 2 ناقص 4 مضروبه في ا اللي هي 1 مضروبه في سي اللي هي ناقص 4 دونك تساوي 9 ناقص 4 في ناقص 4 هي زائد 16 اللي هي 9 بلس 6 سي 25. دونك 25 هذا سي نومبر بوزيتيف. دونك ملي تيكون عندنا نومبر بوزيتيف دونك تنقولوا بان هاد الثلاثيه الحدود تتنعدم في جوج ديال الاعداد اللي هما اكس ا ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج ا و اكس 2 اللي هو موان بي بلس غاسين 2 دلتا سور 2 ا. دونك تنعوض. دونك ناقص بي ناقص 3 اللي هي 3 ناقص الجذر ديال دلتا اللي هو جذر 25 اللي هو 5 على جوج في ا جوج في 1 اللي هي جوج. دونك اكس 2 شنو هو؟ ناقص بي 3 زائد غاسين 2 دلتا سي غاسين 2 25 سي 5 سور 2. دونك هنا ايغال 3 ناقص 5 هي ناقص جوج ناقص جوج على جوج هي موان 1. 3 بلس 5 سي 8 سور 2 سي 4. صافي تتنعدم في ناقص 1 و في 4 و تنجي تندير الطابلو سين ديالي. دونك عندنا اكس موان انفيني وديما تنبدا بالعدد يعني ديما الصغير. دونك هنا موان 1 هنا 4 وهنا بلس لانفيني. دونك غادي تعطينا سيدي هنايا نحطو تنكتبو ناقص 3 اكس ناقص 4 تتنعدم هنا وتتنعدم هنا. سي بون. دونك و تنقول قلنا القاعده شنو هي؟ قلنا ما بداخل الجذرين عكس اشاره ا. دونك ا ديالنا في هذه الحاله هو 1 يعني غندير هنا العكس ديالو اللي هي الناقص وهنا زائد هنا اشاره ا وهنا اشاره. سي بون. دونك شنو هما الحلول؟ حيت انا مازال يلاه درت جدول الاشاره ديال هاد ثلاثيه الحدود. شنو هما الحلول؟ سا ديبون على شنو قال لي هنايا في المتراجحه. قال لي فوقاش غتكون هاد ثلاثيه الحدود اصغر من او يساوي صفر. فوقاش غتكون اصغر من او يساوي صفر؟ تنجي تنشوف انا هنا فوقاش غادي تكون اصغر من او يساوي صفر. ها هي في هذا المجال هذا من ناقص 1 حتى ل 4. لاحظوا معايا في هذا المجال هذا غادي تكون اصغر من او يساوي صفر. وكان العكس قال لي فوقاش غتكون كبر من صفر. غنشوف هذا المجال من ناقص 1 حتى الناقص ملانيه حتى الناقص 1 ومن 4 حتى البلس لانفيني حيت هادو هما فين غادي تكون كبر من صفر. دونك انا غنقلب اس ديالي شكون هو من ناقص 1 حتى ل 4 وغنسد المجال. علاش؟ حيت عندي او يساوي. صافي سي بون. مزيان. المهم اللي عنده شي اشكال مع الدالتا ولا شي حاجه ممكن يرجع للفيديوهات اللي سبقوا وغادي يكون يفهم فيهم مزيان خاصه في الجزء الاول. وهكذا كتنكونوا سالينا يعني هذا الفيديو ديالنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.